حبيبتي فيني أسألك سؤال؟ طبعا حبيبي تفضل. أنا بسألك كيفك شو بتجاوبيني؟ مشتاقة الحمد لله. طيب إذا حدا تاني قال لك كيفك شو بتجاوبي؟ تمام. بس هيك؟ نشكر الله مشتاقة. تمام، هذا يلي بدي أوصل له. ما فهمت حياتي. أنا كنت أفكر إنه كلمة مشتاق لك بس إلي. إيه بس إلك. كيف بس إلي وأنت أحيانا بتقوليها لأي حدا بيسألك كيفك؟ إيه كلهم مشتاقة مو مشتاق لك، والفرق واضح. كيف؟ أنا بس جاوبك مشتاقت لك يعني إلك، كاف كاف المخاطب، ما بتعرف إعراب حبيبي. كلمة مشتاقة لإلك بس ما حدا بيسألني لمين، بيفكروا إنه إلك، بس أنا مشتاقة لشخص ببالي اللي هو أنت. طيب كيفك؟ مشتاقت لك. وكيفك؟ بحبك. وكيفك؟ بعشقك. دخيل يلي ضرب بوزي بحبك.